إذاعة صوت المرأة. الحوار برنامج يعالج قضايا النساء على إذاعة صوت المرأة. إذاعة صوت المرأة. أهلا بكم مستمعي إذاعة صوت المرأة في عدد جديد من برنامج الحوار. أسعد اليوم باستضافة بطلة العالم في رياضة الكامبو أو قبضة اليد الآنسة ياسمين كفان. مرحبا بك معنا ياسمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكرك على الاستضافة. ميرسي بوكو. العفو. إذا ياسمين، بعد تتويجك بميدالية ذهبية في دولة المجر السنة الفارطة في رياضة الكامبو دائما نشوفوا بلي في هذا الموسم عودتي شاركتي في دولة بإسبانيا في بغوادالاخارا في المسابقة العالمية لأبطال العالم، وتحصلتي توجتي بميداليتين ذهبيتين وميدالية برونزية وفضية. حكينا على هذا التجربة، كيف كان هذا التتويج؟ l'année passée c'était ma première année. كان ستريس بزاف، لا بريسيون، ما كنتش نعرف. رحت مع حاجة جديدة عليا، على بها جبت اون سول ميداي. بعد شغل هذا العام كي كنت بريباري كنت عارفه لواش راني نوجد، واش راني ندير مع من راني رايحه نكومبادي وكاع. دونك سيتي موان ديفيسيل على لاني باسي. الحمد لله كانت الحمد لله. مبروك عليك. الله يسلمك. ميرسي بوكو. دونك ياسمين، هذا الفرصة اللي جاتك يعني للمرة الثانية خاصة في مسابقة عالمية، كيفاش كانت هذه التحضيرات؟ كيفاش كان هذا الموسم، خاصة انه نعيشوا اوضاع شوية سياسية يعني اوضاع سياسية غير مستقرة في البلاد. كيفاش كان هذا التحضير تاعك؟ بون الاوضاع احنا كي نونطرينيو وكي ندخلوا عندنا دي ستاج بلوكي، كنا نديرو دي ريغروبمون بلوكي. دونك كي تدخلي ريغروبمون ما تشوفي ني تيليفزيون ني ريان دو تو، ما بالكش كاع واش كاين. تونطريني 3 فوا باغ جور. ملي تنوضيو و ستاج كان فيه 8 جور كل يوم 3 فوا باغ جور تنوضي صباح عشيه وكاع. درنا 4 5 ريغروبمون قبل الشامبيونا، وكي نخرجوا لي زونطرينمون في لا سال، سينون في الدار مع ستريس جور تكوني ستريسي وكاع تي اوبليجي تنوضي تونطريني وكاع. من سبتمبر حنا نجبدو حتى هكاك شحال لا بيريود. من سبتمبر حتى الافريل. من سبتمبر حتى الافريل. بون انا بديت على افونس، بديت في الصيف بريباراسيون فيزيك، بصح جور وين نبدا اوفيسيال مع لي زونطرينور كاع سيتي اون سبتمبر. داكور. دونك ياسمين، قدرتي تحصلي على المرتبة الأولى بالمنافسة مع أكثر من 30 يعني فتيات من أكثر من 30 دولة. يعني هذا السنة كيفاش كانت القدرات تاعك مقارنة مع البنات الآخرين، مع الرياضيات الأخريات؟ ما حسيتش باللي فريمون هما فايتيننا في النيفو. لا ديجا لو فيت كو ديري لو بروميير كومبا تاعك، تشوفي النيفو كيفاه كاع، يروح لك ستريس، يروح لك لو فيت كو تشوفي سي بون. بليس لا بريباراسيون تاعهم كومبلي كيما حنا جور ما كاش كي تجي تخمي ما كاش فاش زايدين علينا. دونك انا بريباري عام كومبلي، ماشي باش انا نروح تربحني واحده اخرى، ولا خممت بهاد لا لوجيك جور عام كومبلي وانا نجبد وكاع. ما كنتش نريح، ما كنتش نخرج عند لا فامي، ما كنتش غير عندي غير سبور ومن بعد نروح لهيه نخسر تغيظك. دونك ياسمين، رياضه الكامبو او قبضه اليد ما كاش فيها بزاف البنات. وي نشوفوا بلي كاين شويه بركه تاع البنات. دونك واش هو الدافع اللي خلاك انت تنخرطي في هذه الرياضه، ولا انك تافونسي فيها بهذا الشكل؟ بون انا كي بديت ما دخلتش اكزاكتومون هذه الرياضه. انا كنت حندخل جيمناز، كنت حابه ندخل جيمناستيك. ومن بعد كي رحت قال لك، انا رحت على 15 قال لي لونطرينور فما، قال لي با بلوس دو 10 قال لي لازم موان دو 10 تدخلي الجيمناز، باسكو الجيمناز جو عارفه فوالا لا سوبلاس وكاع، فوالا رخاويه. قال لي ماكش كيفاه وكاع. ومن بعد انا قلت المهم ندير سبور، المهم نيمبورط كا سبور ندير. ما كنتش نعرف الكامبو، رحت باش تهم لابسين كيمونو، قلت سي دو كاراتي. رحت باش ننسكري، سقسيتو قلت له كاراتي فوالا. قال لي نون، قال لي ماشي كاراتي كامبو. قلت له معليش المهم سبور، المهم ما كانتش عندك ميم فوالا. انا دوبي كو جيتي بتيت
نحب سبور جو سوي اون في سبورتيف ماغري كو ما دخلت مع ايكيب ولا بصح جيتي ترو اكتيف بعد رحت قال لي فوالا كان بوسي بون الكاراتي جاي من الكامبو قال لي فوالا مدلي لافيش باش نسكريو كاع عطاني لافيش دخلت ما كنتش نعرف جوج واش يديروا ندير العام الاول سيتي ان بو ديفيسيل باسكو قال لي كان جروب تاع دراري صغار انا كنت على لاج دو 15 قال لي اذا حبيتي تافونسي لازم تنطريني مع لي على لاج دو 8 كاع شغل كوميم على لاج دو 15 تنطريني مع صغار باسكو جيتي سينتور بلانش داكور ومن بعد شغل هو كان يسيي فيه يشوفني اسكو الصح راني حابه ولا يسمع واش كنت ندير فوالا كنت نونطريني دو فوا نونطريني مع الجروب تاع لي صغار عليا ونونطريني مع لي قدي فلاش بعد حتى جوغ شافني بلي افونسيت وليت نعرفو كاع باش جا نهار اونطرينت معاهم ان موا دمي قال لي سي بون قال لي مزيديش تجي مع الصغار تقدري تجي مع لاش تاعك فوالا ومن بعد واحد الايامات كرهت سبور باسكو مالغري تو كانوا كاينين مافونسين عليا بزاف شغل انا دوفي كي جيتي بتيت ما جاكسبت با لا دوزيام بلاص داكور سوا لا بروميير فوالا ما ناكسبتيهاش يا انا نكون يا انا نربح يا ما نكونش كاع جو ما نقبلش نربح نخسر وكاع دونك قلت لك حبيت نحبس ومن بعد دارنا ما خلاوناش في شحال كان عمرك اللي كنتي حابه تحبسي درت عامي الاول انا بديت انا 15 دخلت 15 دونك فوالا 16 كي حبيت نحبس قالوا لي دارنا نو ما تحبسيش وكاع فورساوني روحي بالسيف كنت نروح باش نروح كنا نضرين 3 فوا باغ سيمين مني داك نروح اون فوا مني داك زعما نزعف من حاجه نقول لهم ما نروحش شغل هما يحلوني باش ندير سبور ماشي انا ندير دونك كاركم هما اللي كانوا باش تكملي في هذا كانوا يقولوا لي بلي يجي النهار وين تندمي تقولي شغل يجي نهار تكبري وتقولي لو كان غير درت ولو كان غير ومن بعد لو فات كو بديت نجيب روحي جو ما وليش نكومبلكس نشوف روحي كيما انا كيما هما بديت نونطريني وحدي في الدار باش نافونسي بعد لو فات كو بديت نافونسي خلاص الحمد لله تري بيان دونك ياسمين الرياضه هذه صعيبه نوعا ما خاصه في المورفولوجي ما على باليش في الجسم في تلقي الضربات احكي لنا اسكو ولفتي شويه بهذا هي كوتي بليسيور كاع بون جينيرالمون سبور كاع فيه لي بليسيور هذا الرياضه شغل فيها كلش ما يجي ماجين كي تسمعي قبضه اليد فوالا هذا الرياضه فيها كلش فيها هي قبضة اليد بصح تيوتيليزي لي جومب لي برا تيوتيليزي تكنيك تيوتيليزي لا فورس لا سوبليس باسكو سوبليس رجلك باش تضربي واحد في وجهو لازم لك لا سوبليس فيها كلش فيها بون مي لو فات كو تحبيها خلاص غيان ني ديفيسيل خلاص وانت باين بلي حبيتها انا نموت عليها انا نموت عليها يعني وهذا شرف كبير لينا نحن انك تكوني نموذج ميم لي في دوطخ اللي يحبوا يدخلوا في هذا السبور واش تنصحهم ياسمين en tant que championne ننصحهم باللي سوني جامي ترو تار وحده زعما فهمها 15 16 نعرفهم بزاف يقراو في الليسي يقولوا لي انا جو حنا في بلادنا يخموا باللي سبور زعما يبداو صغار اللي يبداو الاج دو 5 6 هذوك هما اللي ينجحوا جو ملي يبدا صغير يكبر في هذاك السبور باش ينجح فيه alors que non tout ça se passe في راسك لو فات كو تامني بالحاجه tu pourras y arriver ماشي غير صح فوالا اني جامي ترو تا ماشي لازم صح القرايه سي امبورطون كاع بصح مليحه تحكمي حاجه واحده اخرى مليحه تحكمي من جهه السبور اون بليس سبور مليح ماشي وثانيا انا ملي دخلت ندير سبور انتبهت بلي ولات عندي لا كونفيونس ان سوا وشغل تولي ما تخافيش تولي فوالا تولي شغل اللي ما يديروش سبور يجوني انورمال بنادم ما يديرش سبور دونك ياسمين قالت لكم ديروا سبور باسكو راح تشوفكم انورمال دونك وياسمين انت طالبه سنه ثانيه في معهد التكنولوجيا معهد العلوم والتكنولوجيا بيتي فازا كيفاش راكي توفقي انتر لي زيتود و انتر لو سبور سورتو كي قلتي لي شغل تدخلوا في ريغروبمون تاع 6 mois ولا 7 mois سي ان بو ديفيسيل باش تقدري تقسمي روحك بين القرايه ولو سبور لونطرينمون
Bon, il y a généralement la période la plus chargée, c'est le deuxième semestre. D'accord. Premier semestre, بين le regroupement يكون شهر. كاباب في هذاك الشهر tu reprends تعاودي تريفيزي تعاودي فهمتي. بصح في الدوزيام سيمستر regroupement نخرجوا نقعدوا 6 ايام نعاودوا ندخلوا regroupement دوزيام جوغ صح ما عندكش الوقت. بون انا لاني باسي علاش جبت عامي فاسيلمون رحت الشامبيونا باسكو انا لاني اللي قبل لاني ماشي باسي اللي قبلها كنت نقرا في باب الزوار وكنت نقرا ام اي ولازم نجيب موين طالعه باش ندير انفورماتيك دونك جي فوالا وسينون لو كان نجيب جوست موين تروحي مات دونك جي ابوندوني لاني ومن بعد ما في العام اللي فات بدلت بازا علاش باسكو بديت نصيب روحي في سبور وكاع قلت انا باب الزوار ديجا لو تراجي نروح 2 زون ولي 2 زون ما شحال نقدر انا دي سبور قلت نروح لتيبازا نحكم سبور ونحكم قرايتي العام اللي فات جاتني سهله باسكو جو العام اللي فات كنت عارفه لي لوسون كاع كنت قريتهم باب الزوار دونك ما كنتش كاع نقرا وجبت عامي باسكو كنت قريت ديجا سينو هذا العام راكو غريف فوالا دونك ساعدتك بزاف فوالا هذا العامين شغل عندي الزهر العام الجاي ما على باليش ان شاء الله المزيد من التتويجات اكثر ومزيد من النجاحات. ياسمين انا حابه نسقسيك هذا النجاح وهذا التتويج وهذه الميداليات اللي رجعتي بها للجزائر وكنتي يعني بطلة العالم في رياضة الكامبو عطاتك نفس جديد وشجعتك باش تقدري تشاركي او حتى انك تنطلقي في مسابقات اخرى او حتى انك مثلا تسطري مشاريع اخرى مستقبليه. وش هي الصعوبات اللي ما زلتي تحسي نفسك هكا نقصتك خاصة في ممكن في مسابقات عالمية يعني مع وي احنا عندنا في الشامبيون دو موند عندنا كوتي تراديسيونيل كوتي فايتينغ لي كومبا وكاع تراديسيونيل لي كاتا انا في الفايتينغ اني صايبه روحي من جهه لي كومبا جوغ لو فات كنفوت بروميير كومبا خلاص نورمالمون ما نخسرش الكومبا الاولى اذا ربحتها سير نلحق لا فينال بصح كوتي كاتا فيك انا دخلت جديده في الكاتا ماشي كيما وحده عندها دخلت على لاج دو 5 ans جوغ 5 ans من 5 ans تتعاودي فوالا عندك ليكسبيريونس الكاتا ماشي شغل كيما الكومبا في الدم شغل عندك لاغاش في الدم اسكو انت حاره ولا انت ماشي حاره كابابل واحد عنده 10 ans قبلك تجي انت تربحي هذا باسكو انت حاره عليه بصح الكاتا سا ديبون فوالا تمام بصح كوتي كاتا لازم ليكسبيريونس انا ما نحبش فوالا ما نحبش الكاتا باسكو ما نجحتش في الكاتا بون انا ما نبازيش عليها باسكو نقول جو تبان لي شويه بعيده باش نربح في الكاتا دونك اسكو تخمي في المستقبل انك لا ماذا بي لا انا ندخل ميم جو ما نربحش فيها بصح ندخل جو سي اوبليجي ندخل والكاتا ثاني علاش ما نحبهاش باسكو لاربيتر كابابل يحقرك تدخلي انت و اون اوتر باسكو الكاتا كيفاش تدخلي من بعد جوجمون يكونوا 3 اربيتر يرفدوا اذا ما رفدلكش ليك ما tu peux pas juger يقول لك انا عجبتني الاخرى ما عجبتنيش انت سي فري فهمتي بصح في الكومبا اذا انت فوالا بصح فومبا جوغ ماما واش حاب يربح لك شغل باينه شكون راهو يضرب وشكون راهو يضرب فوالا شغل ماكش كيفاه يحقرك بصح في الكاتا يقول لك سي مون شوا انا عجبتني هذه كي تخدم ما عجبتنيش انت دونك بصح شغل ماذا بيا كامل ياسمين كي الله يسلمك ولا ما ضربوكش تبليسيت في رجلي لا شوفي سينو الله يسلمك جامي جاست كومبيتيسيون تبليسيت شا كومبيتيسيون تبليسيت دونك سلام راسك. الوغ ياسمين انا حبيت نسقسيك اكثر على عرفينا اكثر على هذا رياضه الكامبو باش يقدروا بنات اخرين يجيوا ويسجلوا وممكن تفتحي لهم حتى المجال انهم ينحوا هذاك الخوف والليزيتاسيون اللي عندهم باش يقدروا ينخرطوا معكم في ممكن في المنتخب الوطني بلو تار ولا في دي كلوب جو سي با فوالا دونك نعرف لك رياضه سي كوا بون احنا في الكامبو كيما قلت لك عندنا تراديسيونيل عندنا فايتينغ في تراديسيونيل عندنا الكاتا وعندنا سيلف ديفونس اللي هي دفاع عن النفس لما ديري 1 vs 1 وحده تجي تحقرك يورولك كيفاه شغل ديمونستراتيف ماشي تضربيها صح باش شغل توري للناس كيفاه تدافع على النفس سينو كاين الكاتا هذا في تراديسيونيل وفي الفايتينغ لي كومبا عندنا 4 تيب دو كومبا بون من الكامبو الكاراتيه جا من الكامبو الكونغ فو جا من الكامبو فهمتي الكامبو جو هو شغل اللي يشملهم كامل نعم
حنا زعما هما في الكاراتيه سي بي ان سول تيب دو كومبا في الجودو ان سول تيب دو كومبا يخدموا السول الكاراتيه يخدموا لي فخاب جوغ لي فخاب دي جومب دي مان ومن البعيد حنا عندنا كا تيب دو كومبا عندنا سوبميسيون اللي هي كيما صحاب الجودو نخدموا سول ما فيهاش الضرب عندنا سومي كامبو اللي هو كيما الكاراتيه يخدموا بوينتاج عندنا الكونغ فو قلت لك الكونغ فو تلفت لي عندنا الفول كامبو اللي هي سي دو كيك بوكسينغ كيما الكيك بوكسينغ الفول كامبو وعندنا النوك داون شغل كوتي ام ام اي بلا فهمتهاش بصح نوك داون سي بلا ليش حيكون كش مشكل بلا لي غون تيجيز با لي غون في الكومبا بيديك برجليك كاين لي فراب برك ما كاينش لي فراب للوجه بون كاين شاك سبيسياليتي عندها سي ريغل باغ اكزومبل نوك داون فيو كو ما نديروش لي غون ما عندكش لو دروا تضربي للوجه باسكو سي ريسكي مالغري من الفنون القتاليه لكن ماشي اغريسيف ما يضربش في الوجه في الاماكن اللي ممكن تدخل عندنا في الفول كامبو اللي قلت لك سي كوم كيك بوكسينغ فيو كو دايري لي غون تقدري تضربي للوجه ولا ادفيرسير تاعك تكون دايره كاسك بصح في النوك داون ما ديريش انت ما ديريش الكاسك و تا با لو دروا تضربي للوجه باسكو ماكش دايره لي غون تضربيها للوجه بالعظم تاع اليد كوميم دونك شغل صح سبور دو كومبا مي يستحفظ عليك ماشي كيما فوالا يستحفظ عليك لا يستحفظ عليك ما كاش فريمون دو بليسيور زعما كيشوفوا لادفيرسير دار شغل حقا لادفيرسير الاخر ولا كش ما داروا يحبسوك في الطابي ماشي شغل نورمال فوالا ماشي فوالا دونك ماشي سي با ان سبور اغريسيف انا بو موا سي با ان سبور اغريسيف او كونترير يعلمك بزاف صوالح يعطيك يزيد لك فوالا سوا في الفيزيك سوا في المورال في دونك ياسمين شكرا لك على حضورك معنا اليوم شرفتينا بحضوركم نتمنى لك المزيد من التوفيق والنجاح وفي مسابقات اخرى يعطيكم الصحه كي عرفتوني بلا مزيه فريمون ميرسي بوكو سينو ما نقدر نقدم تحيه بيان سور Bon, je remercie كاع اللي وقفوا معايا que ça soit la famille les amis لو كان شي هما لو كان ما لحقتش وان شاء الله نزيد اكثر باسكو جو سوي با جور مالغري العام اللي فات une seule médaille voilà je suis jamais satisfaite mais bien نزيد اكثر و c'est tout ce que j'ai à dire هذا صوت. شكرا لكم أنتم مستمعي إذاعة صوت المرأة، شكرا على المتابعة، ولا تنسوا متابعتنا على صفحات مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك تويتر وإنستغرام وحتى على قناة اليوتيوب. إذاعة صوت المرأة. إذاعة صوت المرأة.